الحلقة ديالنا اليوم عفوا في الثمانينات. واحد السيدة قالت لي فيما تشرب شي حاجة، قالت لي تعجبني داك الصوت ديالك تديرو ديال القرجوطة تدير هاد الصوت، وليت نحاول باش ما نديرو شيء. هذه في الشمال في الثمانينات، هاد القضية وقعت في الشمال في الثمانينات في واحد المدينة من مدن الشمال. كانوا ديك الساعة المدن ديال الشمال منهم هاد المدينة هذه اللي أنا وقعت في هاد القضية هذه بلا ما نذكر الاسم ديالها. كان الثلث ديال المداخل ديال الناس موقوف على التهريب، ثلث ديال المداخل ديال المدينة باش تعيشوا الناس، الثلث كان واقف على التهريب. إلا ما نقولوش النص كان واقف، 50% كانوا واقفين على التهريب في واحد الوقت. اليوم اللهم لك الحمد انتهى كل شيء. واحد السيد مزوج، عنده واحد المرأة تزوج بها وكان تيبغيها، ولكن للأسف هذيك المرأة ما ولدات شيء، حاولوا ما ولدوا شيء. الثمانينات، الطب ديال الثمانينات ماشي بحال اليوم. اليوم كاين حلول كثيرة، اليوم كاين عدد من الأطباء اللي ما بقاوش تيامنوا بأن هناك العقر، أي مرأة عاقرة، مرأة عاقرة راجل عاقر ما بقات شيء. ولاو حلول طبية كبيرة لا في بلادنا ولا في الخارج. في الثمانينات ما كانش هاد الحلول، ما كان شيء. وكان هاد السيد هذا مسكين رغم أنه كانوا رجل ميسور، رغم أنه كان لاباس عليه، رغم أن مراته في ذاك الوقت حاولت باش تولد ومشات عطات راسها الفخا والشعوذة وهادي وكذا والبخور وديري هادي وديري هادي، ولكن ما ولدات شيء، ما كسب شيء. بقى داك الراجل عايش معها، هي مسكينه ديك النغصه ديال الولاده اللي ما ولداتش اثرت لها على حياتها واثرت لها على صحتها. وديك المراه بقات اللور ما رضاتش، ما قداتش تربي وما بغاتش تربي، ما ان راجلها كان تيقول لها شوفي نتبناو شي وليد ولا بنيه ونربيهم تتولي ما ولد شيء وما ربي شيء، صافي ما كتبش الولاد، ما كتبش الولاد. بغيتي تتزوج الله يعاونك، بغيتي تصبر الله يعاونك. الراجل ما قادش يفرق مراته، كان تيبغيها وما قادش يتزوج عليها، نعم، ولكن كانت مشكله عندهم منغصه في حياتهم. وهذا الشيء راه باين اللي ما ولدوا شيء، ما ولدوا شيء، والناس اللي ما تيولدوا شيء راكم تتعرفوا مساكن الله يشوف من حالهم، تتكون واحد النقصه في حياتهم حيت ما تيولدوا شيء. رغم ان بعض الناس تيتبناو وتربيو شي وليدات اخرين ديال الناس اخرين، ولكن تتبقى فيهم حيت ما ولدوا شيء. ولكن كما قلت لكم الطب الحديث الان الحمد لله لقى الحلول لهذا العقم، هذا العقم لقى له حلول، وهاد عاقره ما عاقره لقى لها حل الحمد لله. الطب هنا رساله الناس اللي ما كتبش لهم الله يولدوا، ما بقاوش واقفين عند داك الحد ديال عاقره، لا، شوفوا الطب لقى حلول، الاطباء لقاو حلول، وما بقاش هذا المشكل هذا الحمد لله. هاد السيد اخيرا وباتفاق مع مراته فكروا باش يربيو واحد البنيه. هاد البنيه بنت اختها ولدات وعندها وليدات، ولدات واحد البنيه هي الاخرى، واتفقوا قالت لها انت شوفي دابا عندك وليدات، عندك 5 ديال الوليدات، ولدتي هاد البنت هي السادسه، عطيني نربيها من صغري ونحسبها بنتي وتكبر معايا وكذا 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 وكذا. نعم، هذا الراجل ما تزوج هاد السيده هذه وفكروا باش يتبنوا هاد البنت، كانوا باقيين صغار في عمرهم، كانوا باقيين صغار، يلاه داز على الزواج ديالهم تقريبا واحد 6 سنين، باقيين صغار، وفكروا باش يتبناو ديك البنيه بنت اختها، تبناها وتربي بنت اختها وتحسبها بان بنتها، وقالت لي بغات تكبر معايا وكذا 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 وكذا. اختها وافقت. اختها كانت في الباديه، عايشه في الباديه، هما كانوا في المدينه عايشين بالجبل من الشمال، عايشه في الجبل، هما كانوا في المدينه. وديك البنت رباو ديك البنت احسن تربيه. كيما قلت لكم الراجل كان ميسور، الراجل كان لاباس عليه. ديك البنيه دخلت لهم الفرحه للدار، ولات ديك المراه تقول الناس بنتي بنتي بنتي، ولدتها راه بنتي ولدتها،
الراجل تيقول لهم نتوما بنتي. كبرات البنيه بشويه بشويه، تيخرج معها للقهوه، تيخرج معها هنا، امها تخرج معها. بداو في ديك الحياه ديال الروض، من الروض للمدرسه. البنت تتقرا، بنت تتكبر، بنتهم. البنت ما عارفه والو على هذا الشيء هذا. البنت تعيط للاب الراجل بابا، تعيط للام ماما، ولكن كانت تمشي لعند امها الاصليه، امها اللي في الجبل، تمشي عندها، ولكن تيقول يلا ندوك عند خالتك، يلا تشوفي خالتك، يلا نمشيو عند خالتي. تعيط لامها الاصليه خالتي. كانوا هما تيحاولوا يتجنبوا في حياتهم، كما تيقول داك السيد في السجن كان تيحاول، لانه هو عاود هاد القصه في السجن، تيحاول في حياته يبعدها من امها. واخا تمشي تزور امها لما تكون في عطله، تمشي تزورها مره هما معاها، كان تيبعدوها منها باش امها ما تربيش عليها الكبده، وباش البنت ما تربيش كبده على امها. بغاو يخليوها في ديك المساحه المغلقه ديال هو ومراته وهي، اي البنت تعرف هذا با وهذه امي، وبقاو غادي على هذا الاساس. البنت كبرات ولكن ما وفقاش الله باش تشد البكالوريا ديالها، وتوقفات في الثانوي وخرجت من المدرسه. ولقات امها، هنا فرقوا عافاكم ما بين امها وخالتها. خالتها راه هي امها الاصليه، تقول لها خالتي، فهمنا، ولكن امها هي اللي رباتها. حنا نقولوا لها هذه امها ونخليوها امها، والاخرى نخليوها خالتها باش ما تلفوا شيء. هذيك امها كانت صحتها مريضه، المرض داتو كما قلت لكم من الولاده، اللي ما ولدات شيء من الاول هي مريضه. لما تاكدت بعد 6 سنوات بانها ما تولد شيء كانت مرضات، وكان ذاك المرض ديالها ما واضح شيء. مرات تيقولوا مرض نفسي، مره مرض عضوي، مره عندها هادي، مره عندها هادي، ولكن كانت من ديك العيالات اللي مولفين ديما الطبيب، ديما السبيطار، تحليلات كذا كذا. راجلها تا هو غادي معها بهذا الاتجاه هذا، ها هي صحيحه واحد الشهرين، ها هي تمرض واحد السيمانه، ها هي صحيحه واحد الشهر، ها هي تمرض واحد 3 ايام، ها هي. ولكن ديما هي في البرنامج ديالها في حياتها عندها بانها مريضه، تداوي. ومن جات هذه البنيه هذه عاونتها في حياتها. كما قلت لكم البنت قرات، دارت الابتدائي والثانوي، ما نجحت شيء باش تمشي تاخذ الباك ديالها، وقفات على الدراسه وبقات مقابله امها، حيت ما خصهم حتى شي خير مع مقابله امها، مقابله مع باها. البنت كانوا مغالين فيها، خرجت واحد بنت جميله، خرجت واحد بنت جبليه كما تيقولوا طويله، وحنا نعرفوا الجبليات القامه ديالهم والجمال ديالهم، الله يخليهم، تنحيهم من هذا المنبر جميع العيالات ديال الجبل، جميع العيالات ديال الجباله، ماشي انا حيت انا منهم، ولكن انا تنعرفهم وتنشوفهم لما تمشي للبلاد عندنا، وتنشوف دوك النساء ديالهم كيفاش دايرين، الحمد لله. والجبليه معروفه بالجمال في العالم كامل، نساء الجبل تيكونوا جميلات. هنا هذيك البنيه بقات مقابله امها زادت في ذاك المرض وزاد عليها المرض. ربما السبب ديال ما ولدات شيء، تولت عليه واحد المرض، تزوجها مرض اخر، تما جا مرض اخر، تكثروا عليه هذاك المرض هذا. الوقت اللي بغات تخرج راسها ما قدات شيء، ضعفت في صحتها تماما، وراجلها مقابل شغالته. راجل كان تيتعاطى التجاره المحليه، تيتعاطى شويه التهريب، تيخدم. تعرفوا الناس ديال الشمال عندهم الكتاب ديال الخدمه وما تيجلسوا شيء وما تيرضاو شيء. الرجال كان تيخدم كما قلت لكم كالميسور، ولكن مديها في شغالته، مخلي هذيك اللي نقولوا بنته مع امها، مقابلاها اليوم على غدا، اليوم على غدا. ولكن واحد النهار هذيك المراه توفات، ماتت بين الاحضان ديال ديك البنت ديالها اللي غنقولوا بنت ديالها، ماتت وبنتها بجنبها. كما تيقول كان مسافر وجا تلقى الناس واقفين قدام الباب، يقول لهم مراتك راه ماتت. ماتت ديك المراه وبقات ودفنات، وبقات ديك البنت مع باها، الا غنقولوا باها بقات معاه، امنها على فلوسه، امنها على حوايجه، لان ديك البنيه جات ماتت مراته، وهو الخزين ديالو والخزين ديال مالو والخزين ديال اسراره كلها كانت عند مراته اللي ماتت. وهادشي دوزو لديك البنت اللي هي بنته، تيعطيها فلوس، تيخليهم عندها فلوس كثيره، تيوريها اش تيدير، تيوري المشاريع ديالو، تيوريها السلعه ديالو فين كاينه، فين محطوطه، اش دار، اش فعل، فين غيسافر، فين هنا فين هنا فين هنا فين هنا.
دار لها واحد الخدامه، جابها من الجبل تتخدمها، تتعاونها في الدار وتتونسها وخلاها تما. لكن وقع ما لم يكن بالحسبان، ان ذاك الرجل بغى يتزوج، ولكن اشنو بغى يتزوج؟ بغى يتزوج ديك البنت، هذيك البنت اللي تتقول ليه با، هذيك البنت اللي كبرها، ولكن هو في عقله وفي مخو ديما هذه ماشي بنتي، في عقله بانها بنت ناس اخرين، في عقله بانه غير باها. هضر مع شي فقيه تما تيعرفو، قال لها ودي ديك البنت ربيتها وكذا وكذا، قال لها عندك حق تزوج بها، عندك حق تزوج بها، ماشي بنتك، ماشي من صلبك وماشي من اصلك. ثانيا ماشي بنت مرتك مثلا جابتها لك مع شي راجل اخر، هاد البنت ربيتوها وهي بعيده عليكم، لان ما كيما قلتو في الجبل خدت مراتك، عندك حق تزوج بها. الراجل عاود ما يخرج للبنت تقود كما تيقول هو، وهنا كانت الصراحه في القول ديالو، لانه كان مع واحد السجين كان صاحبه، وهذا السجين دوز معاه واحد المده هو وياه في السجن، وكان تيعاود ليه مع انه كما قلت لكم كان راجل ميسور، كان راجل واعي وكان راجل عاقل. تعرف اش تيقول لي هذاك السجين؟ قال لي تيعاود ليه بكل صراحه، وقال ليه انا ما قديش نقولها ليها، ولكن انا بغيت نتزوج بها وما غنلقاش فضل منها، اللي عندها اسراري وعندها حياتي وعندها فلوسي وعرفاني، وما نقدرش نجيب واحده اخرى عليها ندخلها عليها، ما يمكنش. وعجبني فيها كل شيء ديك البنت، تربيتها اللي ربيتها انا، خلقها، جمالها، ثقتها، امانتها. قال لي ما قديتش نجيب شي واحده اخرى بغيتها هي، قال لي ما قديتش نقولها لها واحد النهار وما لقيتش الطريقه كيفاش ندوزها لها. قال بديت تنحاول نغويها بالفلوس، كتبت لها واحد الدار سميتها، درت لها البيرمي، علمتها تسوق، درت لها فلوس لابونك على حسابها. قال لي انا بغيت نقرب لها ماديا، بغيت نزيد عندها بالفلوس، نطمعها شويه باش نقولها لها ما تقولش لي لا. هنا مشات اتصل بباها، اي راجل خالتها. الا قلنا راجل خالتها معناها تنقول لكم ها الاصليه خالتها، ياك ديما اتفقنا على هذا الشيء هذا. مشات اتصل بباها الاصلي، وباها راجل فلاح بسيط فقير ما عندوش، هو اللي كان تيعاونهم، هو اللي كان تيعطيهم اللي خصهم تيمدا لهم، ودار لهم بهيمات وكبر لهم فليحه، وكان زعما عمود فقري ديالهم هما في حياتهم المعيشيه. مشى عنده هضر معاه وقال لي شوف، تعرف مراتي ماتت وبنتكم ربيتها وكبرتها وكذا وكذا وكذا، ودابا انا بغيت نتزوج، وانا بغيتكم تساعدوني. انا درت لها دار سميتها ودرت لها كذا ودرت لها كذا، وحاضنا لي على فلوسي ولا صحتي وعارفه كل شيء. انا ما غنجيبش وحده اخرى من غيرها، ما غنجيبش وحده اخرى من غيرها، وغادي تفرقني بيني وبينها، ولا غتجعلني نبغي الاخرى ونتخاصم مع بنتي هذه اللي تعرفها بنتي واللي انا بغيت نتزوج بها. انا هضر مع بنتك وهضر معها وتذكر معها وقول لها تزوجي به. داك الراجل مسكين فقير، داك الراجل مسكين في الجبل، لا هو انا مراته، اش غيقولوا قدام داك السيد مساكن ما عرفوا ما يقولوا، داو راسهم لهاد الجي ولهاد الجي، قالوا ياك حلال عليه وياك حلال عليه يتزوج بها، وما لاش غيتزوج يجي وحده اخرى. تيشوفوا حتى هما ماشي غير بنتهم غتتزوج به، تيشوفوا حتى هما مساكن، وربما ما بغات شي غيصيفطها لهم الجبل، ربما ما بغات شي غيجري عليها، وشكون اللي غيعطيهم، شكون اللي غيعاونهم، وشكون اللي غيمد لهم هما. شافوا حتى فهاد الشق ديال القضيه، شافوا في جهه اخرى. هاد الناس اللي ما شافوا الا هبطوا ريوسهم وهضروا مع بنتهم ما قبلاتش هاد الهضره هادي، ما قبلاتهاش. ما يمكنش نتزوج ببا، هذاك با هذاك كبرني، اش هاد الهضره تنسمع، اش هاد الهضره؟ مع ان البنت كانت كما تيقول هو، كانت عارفه بانها مربيها، عارفه بانها مربيها، انها كبرات ومن وصلت الباك خرجات، وهنا وخالتها والناس تطلع للبلاد، عرفات بان هذيك الام امها، والاخرى عرفتها حتى هي، الاخرى عارفه بنتها ولكن عرفتها بان امها، وعرفه داك باها، ولكن كتخد الامور تسير حتى هذا راه كبري، حتى هذا ربا، وحتى ما تيخصهم من والو، اللي بغاو تعطيها لهم وديما تمشي يشوفهم. عرفات هذه القضيه هذه، عرفات بان ديك امها، ولكن قبلات داك الامر المحتوم اللي ما عندها ما دير، تحملت داك الشيء وبقات غدا في الاتجاه. ولكن فجأة لما با يقول لها انا بغيت نتزوج بك، كانت ضربه واعره على البنت،
البنت ما قبلاتش هادشي. واحد النهار تيقول صراحه، قال لها شكون اللي بغيتي ناخذ واحده اخرى من غيرك؟ علاش ما نتزوج بك؟ واش انت حرام عليا؟ نخليك وقت تفكري وسولي، راكي تتخرجي وعطيك حريتك تتخرجي فيما بغيتي. سولي الطلبه، سولي الفقهاء، سولي شي عدول، سولي شي حد، واش انا عندي حق نتزوجك ولا لا؟ البنت لما هبطت عليها هاد المصيبه هادي وهاد الكلام وحلات، ما عرفات فين غتعطي راسها، ولا تتشوف داك الرجل شوفه اخرى، ولا تتحشم منه اكثر، ولا تتجنبو، تتجنب تجلس معاه، يتسامروا في الليل ويهضروا كيما مولفين، ما بقى غير هو وياها والخدامه، ما بقاش تقد تاكل هي وياه، ولا تاكل بوحدها، ولا تتنعزل عليه، ولا تتحاول تجنبو، ولا تقول لي بون غنطلع عند خالتي عند امها تجلس عندها من 10 ايام 15 يوم، ولا تتجنبو. هو حسب البنت تتهرب منه، ما بقاش تتقد تعطيه وجه في وجهه. واي بنت يوقع لها هادشي، اي بنت يوقع لها هادشي هذا، ما يمكنش تحمل هادشي هذا، والتوحده ما تحمله. هو لا، هو عفط على قلبه وصافي، بانت لي في البنت صلاة على النبي، ناخذها هي، شاف فيها ربح من جميع الجهات. اولا تكون مرتي، ثانيا مقابله لي فلوسي، اسراري كذا، ما بغاش يطلق منها. هنا هو بغى يشوف حل اخر. عنده واحد صاحبه، هاد صاحبه كونتربوندي كما تنقولوا، رجل ديال تهريب السلع، معروف، كان معروف تهريب السلع. مشى عنده قال لي ودي انا شواق عليا، شواق عليك، تعرف ديك البنت، تعرفني وتعرف حياتي وكذا كذا. قال لي شوف، انا اللي غنقول لك هادشي ما عندوش حل. الحل اللي غدير هي، شوف شي كاين فقهاء، نوريك انا واحد الفقيه واعر، ماشي فقيه واعر، ماشي ديال المعقول. قال ليه سير عنده، يدير لها شي حاجه تولي تبغيك، يدير لك معها القبول وتولي تبغيك وتولي تحبك وكذا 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 وكذا. قال لي وريه ليا. مشاو عند هذا الفقيه، والغالب في الامر تلقى هذاك الفقيه شاب، دري باقي شاب، تلقى هذاك الفقيه معروف تعرفوه الناس بزاف، تلقى هذاك الفقيه بانه كما قال هو، ما تقول شيء مغربي، على الوجه ديالو، العينين ديالو زرقين، كانه مختلط، كانه كما تقول اوروبي ولا فرنساوي، ما عندوش ديك السمه او ديك رجل شاب زعر، عينيه زرقين كما تيقول هو، قال بحال شي الماني وجون وكبر شعرو مطولو، رجل ماشي عادي وشاب ماشي عادي. استقبلوا داك الفقيه لما مشى عنده ودخل عنده وقال لها مشكلتي، صيفطني عندك فلان، صيفطني عنده داك صاحب وداك المشهور، صيفطني عندك. قال لي وانا عندي مشكل اش فيه؟ قال لي واش تبغي تجي معك عندي؟ قال لي ما عرفتش، ولكن اش غنقول لها باش تجي عندك؟ لان غنقول لها يلاه عند الفقيه باش يدير لي القبول ليك باش تبقاي تبغيني، راه ما يمكنش، خصنا شي حل. قال لي بون، انا عندي كيفاش نجيبها عندي وتبقى تجي عندي وغتبقى تبغيك وغتزوج بها. قال لي انا اللي قلتي لي غادي نديرو معاك، اي حاجه انا موجود. كما تدوز الشوافه، دوك الخرجات ديال الشوافات لما شي مرة تجي عندها، ولما تدير هذيك المقدمه الاولى ديال الشوافه، رجال الله جيتي وجهك الخير وجيتي وجهك التيسير، وجابوك مواليك، راه ما جابوكش رجليك، جابوك مواليك، هما اللي جابوك عندي وجابوك صحاب الحال، هما اللي جابوك عندي، ماشي لخاطرك، والبكيه راها فيك وقلبك راه عامر. ضربوك فلوسك وضربوك في راجلك وضربوك في ولادك وبغا يفرتوك وبغا يشتوك. واش كاين ولا ما كاين؟ تقول لك كاين لا، ولا جاب الله التيسير وقضى الله الغراض، وقفت معاك وهزيت لك وجهك وغلبتيهم وقضيتي عليهم ورجع لك الراجل ورجعوا لك ولادك ورجعوا لك فلوسك. اش غديري مع الشريفه؟ اش غديري مع موالين المكان؟ ديما مرتها تقول لها اللي بغيتي يا لاله اللي بغيتي، وتجيبي لي هاد بليج ذهب بحال داك اللي عندك نجيبو لك لاله، وتجيبي لي سلسله ذهب ماشي ليا راه موالين المكان، وتجيبي الذبيحه وديري الليله نديرها لاله.
تتبين لها واحد الحل ديال واحد المشكل، اخرى ما لقات فيه حتى شي حل، تتولي اخرى تقول له لا جاب الله التيسير، تقول لها ايه باش نهار اللي ما تخدمش مع ديك خيتي تقول له اختي انت ما كملتيش معايا، ما كملتيش، درت معاك مال البلاد مال الارض الملوك بغاو ذهب باش تيه، قلت لك ذبيحه ما درتيهاش، تتقول اخرى خبرتك زعما راه باقي حتى حاجه ما كاينه، وجيبي الذبيحه، جيبي الذبيحه، الناس بغاو الدم بغاو الليله، بغاو الذهب ديالهم، خلاص نيسلا رميوها عليهم. كيما وقع لهاد السيد مع الفقيه، قال لي ولا جاب الله التيسير، قال لي اللي بغيتي نعطيه لك، انا طلب لي حتى 10 مليون نديها لك، قال لي واخا، غنصيفطك شي حوايج، غنصاوبك شي كتيب دكادو وشي حاجه خصك تشربها ليها في الماء، غنعطيك حويجات تشربهم ليهم في الماء 7 مرات، وغندير لك واحد البخور من تكون خارجه من الدار ديرو انت، قول لها انا مريض انا كذا دير البخور، المهم فاش تجي تشمو وغدير جيب لها تصويرتي، جيب تصويرتها وجيب لي حوايجها وجيب لي كذا وغنبداو العمليه. اللي قالوا لي داك الفقيه داروا داك الراجل، دير لها هادشي في الماء تيديروا ليها، دير لها هادشي في القهوه تيديروا ليها، جيب لي حوايجها جابهم ليها، جيب لي تصويرتها جابها ليها، دير هادي تخطى عليها صاوبها ليها. ديك البنت خدامين فيها الخدمه، خدامين تياتاكيو فيها وهي مسكينه في دار قفلون. هنا تنقولوا الساحر ما تيربحش ياك، ولكن مسكين داك المسحور راه تدخل ضربوه. الساحر ما تيربح شيء، ولكن داك اللي مسحور اللي تدى ليه السحور، الشوافه ما غتطفرو شيء، لان داك الشيء تتشدو ديال الحرام تديه تطبو هنا وهنا، ولكن دوك مساكن الناس اللي تضرات اللي سحرت ليهم واللي دارت ليهم راه تيضروا مساكن، راه تيضروا، لان السحر تيضر والسحر تيخرج على الناس. التوكال كما تنقولوا التوكال، شي واحد تيوكلوه شي حاجه مسمومه وهما تيقولوا لا هذه هي اللي غتردو للطريق وهذه اللي غتجعلو يبقى يطيعنا ويسمع لينا، هما تيعطيوه شي حاجه مسمومه تاثر عليه في صحته. شحال هذه هي الافعال ديال دوك اللي غنسميهم الفقهاء ديال السحور ودوك السحارات وداك الشيء. شنو تيديروا؟ تيضروا واحد اخر، لما تيجي عندهم واحد تيشكي لهم ضد واحد اخر، هما تيضروا الاخر تيضر، هذا يمكن نلقى شي منفعه ولكن مسكين الاخر تيضر. هذا الشيء اللي وقع لهاد البنت، هاد البنت تضرات في صحتها ولات مريضه، ولا تدي عند واحد الطبيب صاحبو، داك الطبيب صاحبو هو باتفاق معاه ديما تيقول ليه وهاد البنت اخويا هاد المرض هذا عطينا هاد الدواء عطينا هذا ما خداش ليها، خصك تشوف شي فقيه. اي داك الطبيب كان تيشجعو، واخا انه هو ما ذكرش الطبيب في المحكمه ولكن ذكرو في السجن، تيقول كنت متفق مع واحد الطبيب لما تنديها لعندو تنقول ليه قول لي ديها شي فقيه، قول لي هاد الدواء ما يقدرش لها، هاد البنت في شي شكل، هاد البنت كذا، هاد المرض جاني غريب، هاد التحليلات ما عطاو والو. هنا بدا تيخدم بهاد الخدمه وتيقول للبنت تيقول لها شتي ها انت هاد الدواء عطالك ما دارلك والو، هكذا كذا نشوفوا شي فقيه. ما تعرفيش انت شي فقيه، باك ما تعرفش راجل خالتك او خالتك ما تعرفش شي فقيه في الجبل، ولا تيديها لعند خالتها اللي هي امها وتيقول لها عيطي على شي فقيه ولا شي حد يشوف لي البنت اش عندها. فعلا كل دوار عنده فقيه كما تيقولوا، كان تيجيبوا فقيه الدوار وتيحطوه تكتب لها وتيقول لها عندها راه مقيوصه وراه ممسوسه وراه كذا وراه كذا وراه كذا. تيجيبوا شي شوافه تما، شي وحده تتعاطى بان شوافه تقول لهم رجال الله هاد السيده مقيوصه ومضروبه وتبعها العين وتبعها كذا وتبعها كذا، لانه ما عمر الفقيه اللي مشيتي عنده غيكتب لك داك الجدول اللي بغا يكتب ويقول لك واخويا انت عندك قضيه ديال الطب خصك تمشي عند الطبيب. لا، هو تيقول لها انا قاد على هادشي، على الشوافه تمشي عند الشوافه غتقول لك وهاد السيده تقول لها مالها مريضه وعيانه حقها وفلوسها تيمشيو لها وكذا، تقول لها وكذا خصك تشوفي شي طبيب نفساني، تقول لها لا، يقول لها انا قاده بهادشي، هما ديما قادين. هو كان تيديها الجبل عند خالتها اللي هي امها، تيديها وتشوف شي فقيه تما وهذا ولكن مخلي الفقيه اللي غيديها هي عنده، سبق ليها ما بغاش يدي عنده ديريكت باش البنت تعيق. حتى لواحد النهار قال لها شوفي هادو ما قداونا والو، وانا مشيت سولت الناس وقالوا لي كاين فقيه هافين غنسافروا عنده، قال لي كاين فقيه اللي ما معاش اللعب وفقيه فاعل وكذا وكذا وتيداوي كذا. عمر لي راسها ودا البنت عند داك الفقيه،
باتفاق مع ذاك الفقيه. دخلت البنت عند ذاك الفقيه، شافت المسكن ديالو، شافت الهيبه اللي عنده، الهيبه. انا واحد النهار كان عندي واحد صاحبي مولاي احمد، كان معايا واحد الوقت، كنا صحاب انا وياه. واحد الوقت كنا تنتلاقاو في واحد المكتبه البلديه ديال البلديه، المكتبه كنا عندنا مواضيع تنبغيوهم بجوج، تنهضروا فيهم بجوج ديما. كنا شي كتوبه تنبغيوهم بجوج، تنهضروا عليهم بجوج. كنا منسجمين انا وياه. وولد واحد الولد، وذاك الولد مسكين تصاب مرض عقلي، وكان داه. انا عاونته في ذاك الوقت وانا في البوليس، دينا المستشفى الرازي، المستشفى الغازي لانه هو ديال الامراض النفسيه والعقليه، وداوه تما وعطاو شي دواء وكينات وكذا وكذا وكذا. وبقى الدري على حاله، ما بقاش هو هذاك. واحد النهار قال لي ودي يا سي عبد القادر، قال لي في واحد العروبيه هنايا قريب، راه قال لي واحد الفقيه تيداوي الدراري اللي عنده بحال هاد الامراض مسكونين وكذا وكذا، وفي الجن وكذا وكذا وكذا. لان انت ذاك الاب ديالو مسكين ايام داك الدواء ولا تيشوف بان ولده مسكون ومجنون وكذا وكذا. قال لي تمشي معايا. هو ما كانش عنده السياره، مشيت في السياره ديالي انا، مشيت انا وياه ودخلنا لواحد العروبيه ودخلنا لواحد الغابه وكذا، وصلنا لواحد الدوار شويه مطرب على المدينه غير الخلا، ودخلنا عند واحد السيد. علاش قلت لكم الهيبه ديالو؟ هذاك السيد داك الشيء اللي داير في داك البيت اللي هو فيه زاد في الهيبه ديالو، معلق شي جلود، حاط شي كتوبه كثار، مسد الهياضر، غير الهياضر ديال الماعز وديال الغنم مسدهم في الارض، دوك الهياضر. حيدنا صبابتنا ودخلنا. هو داك الراجل وسط البخور، ديال البخور بزاف، وديك ريحه البخور اثرت عليا شويه. انا داك البخور اثر عليا، لانه حتى انا كنت في صغري ما عرفت شنو وقع ليا في صغري، واحد الوقت مرضت صغري، ودارنا كانوا كل العشيه تيديروا لي البخور، وداك البخور عرفتي ما تنبغيش، وتيديروا لي الدار كل العشيه. ما عرفتش كيفاش بريت، ولكن بقى هذاك في عقلي من صغري، داك البخور تيأثر علي. لما تكون ديز دابا غير في شي حومه، انا ومالي ندار بوحدي مع ولادي وتنشم سيرتو في العشيه، تنشمو في شي دار تقول اي لا ريحه يا خويا، هذيك الريحه بقى عندها تاثير عليا، ما عرفتش كيفاش. ديك التفوسيخه ومع داك الشيء والتبخير الخانزه وداك الشيء اثر عليا في واحد الوقت. وليت دابا تنشمو وانا في هذا لاج، تنشمو قبل الناس، تنكون غير تنقول ريحه البخور يا خويا شكون اللي دايرو؟ اثر عليا. وهذاك السيد باقي عاق عليه في ذاك النهار ديال البخور ديال داك الشيء، ومشى غير الشمع ندورو به، ودار واحد هيبه راسو. هو راجل في الوجه ديالو السمر كحل شويه، ودير واحد الدرعيه كحله، وعنده هيبه ديالو. سلمت عليه وبقيت جالس قدامه، هو بقى تيداوي داك الدري بالطريقه ديالو، تيقول لي نوض وقف بسم الله الرحمن الرحيم كذا، وتيضربو تيرش عليه الماء وكذا. وانا تنشوف ديك الهيبه ديالو دوختني انايا، حتى انه الوقت اللي كان تيقول لي لا هذا ولد راه عنده تنقول لي انا غير ايه. ولكن مشيت بواحد الفكره ديال غادي نهضر معاه، نقول له ودي وما يثبت بانه مسكون، وما يثبت بانه مثلا ضاربو جنون، وحنا الدواء تنعطيوه ليه الدواء الغازي. شنو زعما بغيت نبحث معاه، ولكن من لقيت داك المنظر داك الشيء قلت اخويا نسكت تمشي في حالتي. كانت عنده واحد الهيبه بحال دافعني ما خلانيش نهضر معاه. انا والله الا حسيت ما نهضرش معاه كاع. وهاد البنت لما ذكر السيد تيقول بانه دخلها عند داك الفقيه، والبنت سكتات قدام داك الفقيه، وعنده واحد الهيبه داك السيد. وجلس هو والبنت، تيقول قال لي شوف خليني مع البنت، ما تبقاش معايا، خرج برا. عنده هذوك الاعوان ديالو داك الفقيه كما تيقول، عنده شي مراه تدعي بانها مراته تما، وداك الشيء خرجوا برا، بقى هو والبنت. البنت تيقول ليه تقول لباها، نقول باها، تقول لي غسل لي شعري لداخل، دار لي الحنه في يدي، دارني بحال العروسه، دارني هكا، دار لي هكا، بخرني بهذه، نبقى معاه واحد الوقت طويل، واحد الساعتين. خرج البنت داك السيد وقال لباها او داك الراجل اللي دابا ما بقيتش نقدر نقول بوها انايا، لان دخلنا معاه في الشرع كما تيقولوا، بقيت نقدر نقول بوها الجوج ديالها، ماشي الجوج ديالها، ما عرفتش اش غنسميها انا كاع. بقى تيقول داك السيد قال لها ودي خصك تجيبها لي 7 المرات تجيبها لي هنايا، راه حددت لك الوقت، انا نعطيك الوقت هما في الورقه، الوقت اللي تجيبها لي هنا وتجيبها لي في الليل. لان الاخر تيقول لي ايه واخا، تيقول لي من بعد هذا الشيء بينو من بعد هذا الشيء راه غتكون مراتك وغتبغيك وغتزوج بك،
وما تقربش لا تنقولها لك انا. قال لي واخا مشى. تيقول انه بقى تيتردد عليه، تدي ليه البنت دوك 7 المرات تيقولها ليه، كل مره يبقى غير هو وياها، الراجل برا، كل مره. البنت لما كملوا ديك 7 مشات البنت لدارهم، مشات مع باها، ما بقاوش تيمشيو عند الفقيه، ولكن بعض المرات ولات تتنوض في الليل تلقى تغوت وتضرب هذا وتضرب هذا وتفشرها، ديني عند الفقيه، ديني عند الفقيه، تهزها في الليل تدي عند الفقيه. علاش؟ ما عرفت كيفاش. اش وقع ديك 7 المرات؟ البنت بقات تغوت تبغي تمشي عند الفقيه ولا تديها عند الفقيه، تديها. عاود تعاود ديك العمليه، تيغسلها ولا ما عرفت تيدير لها البخور داكشي تيصيفطها. واحد الوقت البنت ما بغاش تجلس مع داك الراجل تماما، مشات عند امها، مشات عند خالتها انا نقول امها، مشات عندها بقات تهبط ليه الجبل، تتقول ليه ما نهبطش. الاخر تيمشي عند داك الفقيه تيقول له اش كاين، تقول له ودي داك الشيء راه البنت تقاصت وداك الشيء اللي قلتي لها اثر فيها راه هو اللي حمقها، وحنا دابا تنداوم هنا وحنا تشوف على عينيك الناس كل ما عندي تيجيب الله التيسير، ولكن هذيك البنت ما فهمتش ليا، درنا مجهود ناس بعض المرات وكذا شوف غير صبر عليها ترجع بعقلها، وانا ديما غنتبعها بكذا وغنتبعها بهذه. بقات البنت عند خالتها، ولا داك الراجل مسكين بوحدو، لا هو لا هنا تلفت عليه خدمته وسلعته، ما بقى تعرفاش تيدير، ما بقى يعرف الحلال من الحرام، ولكن ولا بعض المرات تيتعطل سيمانه 10 ايام ولا تيمشي عندها لهيه، يجلس معاهم ياكل معاهم يتغدى معاهم يدير لهم داكشي اللي كتب الله، يقول لها يلاه واش ما غنمشيش للدار، تقول لي ما غنمشيش للدار. ولا تيجيبها هي وباها وامها تيجلسوا معاها في الدار عنده باش يعمروا عليها، ولا تبغي تجي معاهم لانه بحال تيحميوها، ما سخياش ولكن ما قادراش تبقى معاه، وداكشي اللي دار ليها عاوتاني وداكشي اللي خربق على داك الفقيه وداكشي في الاخر ما بغاتوش، ما بقاش تتبغيه، ما بقاش تجي عنده، صافي الدار ما بقاش تجي عنده، ولا تمشي حتى الدار وما تلقاهاش، تيقول فين، يقول ما عارفين تزات، هو عارف دات لي فلوس معاها ودات تبها ودات داكشي، البنت ما بقاتش عنده معاه، ما بقاتش. هنا واحد النهار في واحد السوق تيسوقوا دارهم، مشى السوق هو لقاها في السوق هي امها وباها تيتسوقوا، سلم عليهم عادي، سلم على امها، بقى تيهضر معاها تيقول لها مالك على هادشي يا سيدي، ما خصنيش واش كاع انايا، غير رجعي للدار، انا غنجوج وحده اخرى، انا كذا. البنت تقول لي من بعد حتى تتزوج، سير تتزوج جيب شي وحده تسمع ترجع للدار، سير كذا. ولكن في ذاك السوق تلقى واحد السيد سلم عليه لاباس بخير صحه لاباس، قال ليه شكون هي هادي؟ قال ليه البنيه، تبارك الله لاباس بنتي لاباس بخير كذا. شويه هو يجرو، قال لي بغيت نهضر معاه، قال ليه غتمشي للقهوه في العشيه وكذا، ملي تنتلاقاو، قال لي اجي تما بغيت نهضر معاك، قال لي هي. تفرق مع بنته، تفرق مع امها مع باها في السوق، في العشيه مشى لديك القهوه، السيد دار معاه رانديفو. الاخر قال لي شكون هي هذيك البنت اللي كنتي معاها؟ قال لي بنتي. قال لي بنتك هذيك؟ قال لي راه مربيها انا هذيك بنتي. علاش شي حاجه؟ قال لي لانه تعرف الفقيه فلان اللي عندنا في الدوار؟ قال لي ايه تعرفوا؟ قال لي تنعرفوا، راه بنتي هذيك كانت مرضات وديتو ليها، على ما تهضر على ذاك الفقيه تيهضر. هو قال لي هذيك البنت تجي عنده وحده وعندها كيسحر لها شي حاجه. قال لي مرتو ديك مرتو اللي عنده دابا في الدار، ذاك الفقيه هذيك اللي خداها الراجله، هذيك رجلها غير يداويها تما تا ولات فرقوا معها وتزوج بها، راه مزوج بها، وراه وحده اخرى عاوتاني كانت جات غير داوي عنده حتى ولات تبغيه، وراه مو داوى معها جرى عليها. وهاد البنت رد بالك بنتك تبقى تمشي عنده. قال لي تمشي عنده؟ قال لي ايه تمشي عنده، تجي في طاكسي كورسه، قال لي وحنا الناس الدوار تعرف واش واقع، تجي كورسه في الطاكسي وتبقى معاه، قال لي الا جات معاه جوج ما تخرجش حتى ل6، عاد تركب في الطاكسي وترجع كورسه، ومن الطاكسي تسناها في القهوه. ويلي، قال لي هادشي اللي كاين. الاخر بغى يعرف شنو كاين، سمع هاد الخبر، مشى عند الفقيه، ركب ومشى عنده. قال لي واش تقول لي واش راك تجي عندك؟ قال لي انا شحال من مره تجي عندي، نحسبها تدخل عليا تندير لك البخور وقال سيري بعدي مني.
ويلي قال لي اصاحبي وعمر قلت لي قال له اش نقول لك انايا هي تجي عندي راه تجي بحال الكليان. الاخر مسكين خرج ولكن بقى تيبحث مع الناس اللي قراب لذاك الضوء قراب للفقيه، تاكد بان هذيك راه ديما تجي عنده. البنت ولات ديما تجي عند ذاك الفقيه، البنت ولات تتركب معاه في السياره ديالو تمشي هي وياه. كاين بعض المرات تيجيبها الطاكسي وما تيردهاش تيديها هو في الطاكسي. هنا مشى عند داك صاحبو اللي وراه ليه قال ليه الفقيه صاحبك راه دار ليا مشكل، راه دا ليا البنت، راه دا ليا المراه اللي كنت غنتزوج بها. قال لي وهذيك راه في يدها واحده اخرى قالوا لي، وقالوا لي ديك اللي مزوج بها دابا راه ديال واحد السيد خداها، هذاك سحار راه دا ليا المراه انا غنقتلو. قال لي لا باش غنقتلو ريح الورد نديرو للمشيع نصيفطو مول الحبس، نصيفطو مول الحبس، هادشي اللي غنديرو نصيفطو للحبس صافي ونخرجوا عليه باش تنسدو عليه الطريق ما تقعد من تمشي. وقال لي وفكر اش غنديرو مع هاد السيد هذا. الاخر كان ديك اللي يكون معروف في التهريب وكان تيعرف في ميدان المخدرات وتعرف شنو هما المخدرات والتاجر في المخدرات، هذا ماشي الاب الاخر. وحريفي قال لي انا غنوريك الخطه كي غنديرو عليه. عنده طوموبيل قال لي ايه ولا عليك عندي اللي غادي يصاوب لي القضيه. مشاو اتفقوا، مشاو خداو مخدرات قويه بلا ما نقول سميتهم المخدرات القويه، صابوا لي واحد الرابعه ديال المخدرات القويه قدوها ليه البيضه كما تيقول الناس الشمال البيضه، وقدوها لي من هنا وقدوها لي من هنا وصابوها ليه. داروا لداخل غي الطرك ديك الغبره البيضاء ديال الطرك ومن فوق غطاوها بالمخدر ديال البيضه وقدوها لي وصابوها ليه كما تتباع وكما معروفه تتباع. وداروا لي واحد الرابعه وواحد النهار عيطوا للبوليس، قالوا للبوليس السلام عليكم. السلام. قال لي سيدي انا فاعل خير، انا واحد الرجل فاعل خير وبغيت نهضر معكم. واحد السيد تيبيع المخدرات وهو تيدرسو فقيه وتيدير المخدرات القويه، وكان ديك الساعه يلاه بانت في المغرب، والمغرب يلاه تفاجئ بقات تتبان هنا وهنا وهنا في اواخر الثمانينات بدات تتبان هنا وهنا وهنا. جاتنا من اسبانيا وجاتنا شي طريق كاينه بلا ما نذكروها جايه من الجنوب وبدات تتبان. وكان المغرب ما عاطيش اهميه لها كما عاطي الاهميه للشراء المخدر ديالنا وكيف ديالنا، كانت ما تتبان شيء، ولكن كان عارفين الخطوره ديالها وكانوا تيعاقبوا عليها في ذاك الوقت. في الثمانينات وبدايه التسعينات بدات العقاب تيكون كبير ديالها وكانت تتبان مره وكانت تيديروا غير بعض الناس اغنياء سيرتو دوك المهربين وداك الشيء ديال الشمال ديال السبته وكذا ومنيليه وداك الشيء كانوا تيعرفوها وتيشوفوها تيعرفوها. وكانت وحده اخرى اسماء اخرى لما كنت انا في الثمانينات في تطوان كنا تنسمعوا تنعرفوا واحد بعض المخدرات عندها اسماء اخرى تنشوفهم انا تنقيسهم بيدي من غير المخدرات ديالنا، كانوا تيروجوا تما ديك الساعه فاش بدا القرقوبي وبداو الكينات تيدوروا هنا وهنا وهنا وهنا. هنا واحد كلمه قلت لكم عيطت للبوليس قال لهم سيدي واحد السيده سميتو السياره ديالو هافين راه عنده مخدرات ولما تنبغيو يشريو من عنده الناس تيجبدوا من تحت الكوسان اللي حداه ديال الباساجي، الكوسان اللي حداه تيدخل يدو تحت الكوسان اللي بجنبو تيجبدوا من الطوموبيل وتيبيع منهم، وتيجيو عنده صباليو تيشريو لان هادو هما اللي كانوا الكليان الاولين ديال هاد النوع المخدرات. وها فين تحط طوموبيلتو فين تحطها. البوليس خدا هاد المعلومه بعين الاعتبار. بعد خبروا النيابه العامه انتقلوا لذاك السيد وعرفوا المكان ديالو وعرفوا السياره ديالو وما بغاو شيء يقلبوا في دارو انه كان على حساب الدرك، خلاوه حتى دخل المدينه ومشاو ليه واحد النهار وقفوا عليه. السلام عليكم. السلام. نزلت الطوموبيل ديالك هي الوريقات ديالك. انا وريقات ديالك اسيدي. عطاهم الوريقات قلبوا الطوموبيل تلقاو الطوموبيل فيها المخدرات. شدوه داوه. الفقيه تيقول اودي انا ما عرفت شنو هذا الشيء هذا، انا ما عرفتش شنو هذا، شنو هذا الشيء، شنو ما عرفتش. البوليس تيقول لي خصك تجاوبنا هذا الشيء في السياره ديالك وداخل السياره ديالك مخبي هنا، شكون دار لك هذا الشيء؟ قال لهم انا ما عقلتش شكون دارو فوقاش داروا ليا، ما عقلتش. هنا الهيئه ديالو زاد غرقاتو لانه وقع لي اتصال مع واحد السيد يخدم هذه القضيه هذه
الله يطول عمره ويخلي وليداته، الناس اللي خدموها وخدمت هذيك الساعه الفرقه الوطنيه هي اللي خدمتها. وفي الاوج ديال الفرقه الوطنيه فاش بقات القضيه الكبار اللي تخدم في المغرب، كانت هذه القضيه هذه تخادت من عند الشرطه المحليه ديال ديك المدينه وتعطى الشرطه القضائيه الوطنيه. علاش؟ لان هذاك السيد قضيه مهمه، كميه كبيره، وهنا الامن بغاو يخدموا يعرفوا هاد العصابه كلها اللي تجيب ليه وشكون تدير ليه، ويعرفوا المداخل ديال الشيء منين تدوز مع الطريق، لان كانت بدات حرب على المخدرات القويه، حرب كبيره. وقالوا هذا هو اللي غيورينا الطريق وغيدوزنا، لانه حتى الهيئه ديالو غرقاتو، داك الشعر وداك الفخير وداك هذا وهذا. هاد خينا تيدير هاد الكاموفلاج، تيتغطى بهاد اللعبه وتيدوز بهاد التحرميط ديال الفقيه وكذا وكذا هنا باش تيدوز باش تسهل الخدمه ديالو. السيد تيقول ماشي ديالي، السيد تيقول ماشي ديالي، وما عمري درتها، ما عمري درتها، وما عمري استعملتها، وما عمري ما بعتها. دار مع جميع الطرق، ولا السيد ولا بغى يعترف بداك الشيء ولا بغى يقول بعتها. قلبوا ليه دارو، قلبوا دار نسابو، قلبوا دار براتو، اللي قراب ليه كذا كذا، ولا شي حاجه عطاتهم. هنا دازوا الوسائل التقنيه، دازوا في البحث. التليفون، شكون اللي عيط للبوليس؟ شكون اللي علمهم؟ مشاو التليفون باستعانه مع الناس ديال الخبره ديال الاتصالات، مشاو التليفون، الاتصالات الوطنيه، ماشي اتصالات تنهضر لكم كاتصالات كشركه خاصه، لا، مشاو للبريد ولا نقولوا مشاو الناس التقنيين المهندسين، شكون اللي عيط لهذا الرقم للبوليس. تلقاو الرقم ديال التليفون، تلقاو مولاه مشاو جابوه، والرقم جابوه قال ليه انت فتي عيطتي للبوليس، قلتي لهم واحد السيد عنده المخدرات ديالها في الطوموبيل ديالو، مخدرات القويه، حنا فعلا لقينا هاد المخدرات، شكرا بارك الله فيك، ولكن انت باش عرفتي هاد المخدرات كاين في الطوموبيل ديال السيد؟ شكون اللي قالها لك؟ ورينا. قال لهم لا انا خدام هنا، قالوا لي خدم التليفون ديالك. وشكون اللي قالها لك؟ فلان وفلان، هما اللي طلبوني، قالوا لي هذاك السيد اش كاين عيط انت للبوليس وهذا. قال لي اذا نكلفوك انت تعيط للبوليس، ما كلفوكش باش دير المخدرات في الطوموبيل. لا ماشي انا. شكون اللي كلفو؟ وهما يقولوا لكم. زيرو مزيان، قال لهم بصراحه انا واحد السيده من العائله هي اللي كلفوها، من عائلتي، وخدام معاها في التهريب، وانا في اخباري بانه بغاو يصيدوا داك الفقيه. قال لك تيبرقق لهم الدراك وتيبرقق بهم البوليس، ملي تيكونوا جايبين السلعه تيغرقهم، وقالوا لي انت راك انت ولا السيده ديالك راه انت تيغرق فيكم وكذا كذا، عاونونا في هذه القضيه. السيده هي اللي دارت ليه داك المخدر. من عادت هذا الفقيه، من عادته كان ديك الطوموبيل ديالو لما تيخرج من الدوار فين ساكن وتيكون غادي مسافر باش يدخل للمدن، اللي لقاه في الطريق تيركبو، وركب مرأة، واحد ناشيراتي، واحد المرأة ركبها، وهي اللي دارت ليه داكشي، هبطاتو ليه لتحت. البحث عطا كيما قال هذا، قال لهم فلان وفلان، جابوا شكون فلان وفلان؟ هو الفقيه، هو الراجل المعني بالامر وصاحبه، الراجل اللي بغى يتزوج، اي بات البنت اللي غنقولوا اللي بغى يتزوج البنت، وصاحبه المستشار ديالو اللي قلت لكم واحد المهرب كبير اللي هو اللي طيح عليه الفكره ديال نمشي عند الفقيه النهار الاول، العمليه خرجت خاسره، هو اللي رشدوا داك الفقيه اللي دا ليه البنت حتى ولا عنده علاقه بها ولا بغى يتزوج بها، ودا الخليله ديالو داها ليه، كان بالسحر ديالو ولا بالطريقه ديالو بديك الشعوذه ديالو، وهو اللي طيح عليه فكره، قال لي ديروا المخدر نصيفطوه للحبس، وداروا المخدرات، واستغلوا هذاك السيد الضعيف اللي هو حتى هو تيخدم التهريب ولكن من الدرجه الثالثه، داك اللي تيعطيوه حتى هو يبيع هنا ويبيع هنا ويبيع هنا، وجابوا وحده من عائلته حتى هي تتبيع هنا وتتبيع هنايا وتحط في الزنقه، وداك الشيء تعطيوه داك الشيء ديال السلعه ديال التهريب، وجابوها وقال لها شوفي انت اللي غديريه، ولكن نقطه الضعف اللي عنده ديما غنوقفوك واحد البلاصه منين تيدوز هو وشيري ليه، طلبي المركوب. وفعلا ديك السيده ركبات معاه ودارت ليه داك الشيء هذاك. وكيفاش كانت العمليه؟ حسب الاعتراف ديالو في المحضر ديالو تيقول السيده كنا تنديوها
في الطوموبيل. دابا هذوك الجوج تلقى عليهم القبض، اي المهرب وصاحبه بات البنت تلقى عليهم القبض بجوج. اللي بينهم الامن الشرطه هو داك السيدي تشد مول التليفون تيقول فلان وفلان، الفقيه وصاحبه، يا ربي المهرب وصاحبه، جابوهم بجوج. فاعترافات ديالهم تيقولوا هاد السيد بغينا ننتقموا منه فعلا، هاد السيد بغى ينتقم فعلا، دا البنت وردها ديالو وردا خليل ديالو وخرج عليها وداروا فعلوا ترك. حنا ما بغيناش نقتلوه، كان فينا ما نقتلوه، ما بغيناش نقتلوه، ولكن حنا بغينا نعاقبوه، بغينا نبعدوا من هاد البنت، بغينا ندخلوه للحبس باش هاد البنت تهنى. هاد البنت صافي راه حمقى ولا تشوف غير فيه. حنا كلفنا فلانه وجابوا ديك المراه بانه تنعرفوا تركب الناس في الزنقه في الشارع في الطريق اللي تيكون ديز، ووقفناها في الطريق واحد 3 المرات تتشير ليه، ولكن تيكون عامر بالناس. واحد النهار ركبها لقدام، وتتكون كانت العشيه وكان غادي بها واستطعت هي باش واحد الولد تقول لي عافاك واش عندك شي شريبه د الماء شادني الوجع راه غنموت بغيت نرد. السيد وقف في واحد البلاصه حدا واحد الحانوت ومشي يجيب ليها الماء، هي جبت داكشي وخشاتو لي تحت الكوسان، خشاتو تحت، لان السيده جات ولقاو لها القبض حتى هي وجابوها واعترفات. قالت لهم سيدي انا معاهم تناكل طرد الخبز، وقالوا لي السيد غادي ركبي معاه وديري شي لعيبه وخليه يهبط من الطوموبيل، ولا قولي انا مريضه ولا بغي نتقيا ودير شي لعبه، وخشي ليه داكشي المخدرات تما. نجحت لي هذه العمليه هذه، نجحت الوقت اللي ركبات معاه وقالت لي عافاك بغيت غنشرب عتقني انا غنرد غندير، ووقف ليها وهي تخشي لي المخدرات بلا ما يعيقوا خشاتهم لي تما. الوقت اللي خشوا المخدرات ما عيطوا للبوليس، قال لها العمليه واش كملت قالوا البوليس عنده المخدرات. تشد فقيه جابوه، هو كان مشدود انه تشد عنده مخدرات. تشد بات البنت اللي بغى يولي راجلها، تشد صاحبه المهرب اللي عطاه الفكره الاولى والفكره الثانيه، تشد هذاك اللي دار التليفون اللي عيط للبوليس بالتليفون ديالو باش وصلوا ليه، تشدات المرة اللي قامت بالعمليه. 5 الناس دخلوا في هذه القضيه هذه، 5 الناس اللي غنشوفوا تكون عصابه اجراميه. تيقولوا جيبوا البنت. لما جات البنت وفي البحث ديالها مع البنت تتشوف غير في الفقيه. البنت تعطوها سؤال ما تتجاوبش، وما الفقيه تيقول لها جاوبي راه سولوك تتجاوب، كانها ايتي بوسيدي بداك الفقيه. لا بوسيسيون ما عرفتش نسميها بالعربيه، بانه تسكنات بداك الفقيه. تيلاحظوا كما تيقول السيد المعني بالامر، البوليس لاحظوها تيقول انت ما تيقول لك شي حاجه تقول لي ايه وتهضروا معك حنا ما تسمعش لينا. ولاو تيخرجوا داك الفقيه من داك البيرو وتتبعوا بعينيها، ولات هي جالسه وتتسول داك الفقيه تقول ليه دابا واش غيمشي في حاله، دابا واش غيبقى معنا، واش غديروا معاه، تتسول على الفقيه. اذا الفقيه دار شي لعبه هنا. ما نقول شيء انا ونقول نشجعوا السحاره، البقين دار شي لعبه مسكينه لعب لها على مخها بالسحور لا بلا سحور، لعب لديك البنت. تيجيبوا ديك البنت تيقول لك البوليس في البحث ديالهم كانت مصمكه، البنت مصمكه مسكينه، البنت مصمكه. الضربه ديال داك الفقيه، الضربه ديال باها اللي قال بغيت نتزوج بها، البنت تخلضات. تيقول واحد السيد من الناس اللي كانوا في هذا البحث قال لي والله عمرها شدت صحتها، ما عمرها تشدها. قال لي ان في واحد الحاله كي ولات ديك البنت تخرقات في حياتها، بنت بريئه، بنت ما عارفه والو، بنت غاده مسكينه عايشه حياتها. تتعيط واحد الراجل باها تيقول لها في نص الطريق تيقول لها انا بغيت نتزوج بك. ما نقدش انا ما نقدرش نقول لكم تخيل او التخيل غير يكون خايب بزاف. تخيل واحد يقول لبنته انا بغيت نتزوج بك، تخيل كيفاش غتكون ديك الاحساس ديال البنت، كيفاش الاحساس ديال واخا تكون مربيه واخا عارفه مربيها، كيف غيكون داك الاحساس؟ بحال استغفر الله العظيم شي بنت ما نقولهاش، ما بقيتش نقول هذا الشيء هذا، لان العائله غيشمئزوا، العائله هنا بعضياتهم غيشمئزوا ما تيصنتوا ليا، غيسمعوا شي حاجه يقول لي اعوذ بالله ما تقولش هذه الهضره خلاص، ما تقولهاش، صعيبه بزاف تسمع. وشوف على فكره طاحت لك الراجل في الاول يتزوج ديك البنت، واش السؤال مطروح، واش كان تيبغيها من صغرها ولكن عمرو ما اداها، حتى مات مراتو عاد بغاها، واش بغاها لانه حفاظا على ديك العائله ديالو ما سخاش بديك البنت تمشي عليه يتزوج واحد اخر، وكان دارها سند ديالو، وكان واش حب، واش هو تيقول انا كانت الدفء ديال داري
من بعد ما تمراتي وقبل ما تموت مراتي كانت هي الدار، هي العائله، هي كل شيء. دخلت لنا السعاده والرحمه وتنشوفها بنتي وعمرت لي داري، ما بغيتهاش في الاخر تمشي ويديها واحد اخر وتزوجها واحد اخر تمشي، وعلاش ما نتزوجهاش انا وما لها شنو فيها، وانا تنرى دابست مع راسي ودابست مع خاطري باش وليت نبغيها ومشكل وقع ليه هو في حياته، وقع ديك البنت في حياتها. ناهيك على داك ما نهضروش هذوك اللي هما مجرد مجرمين، داك صاحبو اللي وراه تاع حراميات وداك اللي دار التليفونات، هذوك نقول جريمتهم لهذا الجهه. نهضروا على هذه الجريمه من هذا الشق هذا ديال هو كيفاش حس البنت، كيفاش كانت تحس مع البنت، انه كون غير كانت وقعت لها في الصغر معاه غتقد كذا تبقى غادي مسير معاها وما غتبغي تولد معاه، ما تبغي تتزوج به. هي عمرها ما طاحت لها الفكره ديال با يقول هذه الهضره هذه. قضيه خايبه بزاف. ومشاو للحبس. وما عرفتش انا باش تحكموا، ولكن انا ما سولتش داك السيد بشحال تحكم. انا والله شاهدنا عليا الشرطي اللي خدم هاد لافير، هو من الرتباء ديال الامن، باقي في الامن، اللي خدم هاد لافير هادي خدمها في ذاك الوقت في ديك المدينه. دابا راه في مدينه اخرى الحمد لله، والله يكمل عليه بخير، خلي وليداته. قلت لي انا وشحال تحكموا؟ قال لي اخي خرج والله ما عرفتهم بشحال تحكموا، حنا تنقدموا ناس، راك عارف لابيجي تنقدموا ناس كثار تقدموا ناس، راك عارف تنقدموا واش تنتبعوا حنا ديما واش شحال تحكموا عليه واش تحكم. قالت تحكم فعلا تنحكموا ناس اللي في حد التلبس ديك الساعه السكر وكذا تحكموا في ذاك النهار ضربوا الجزر. اما اللي تيبقى في التحقيق ثم الجلسات ما تيبقاش تبوس عاطينهم اهميه بشحال تحكموا. وراك عارفين هذاك الراجل دابا بشحال تحكم، الراجل اللي هو بقى فيها بشحال تحكم هي وديك البنت. شو ديك البنت باش تحكمات، ديك الضحيه بشحال تحكمات بواحد المرض نفساني، تحكمات بواحد التخبيق وقع لها في راسها، تحكمات السحور اللي ولات مسحوره، تحكمات ذاك بوها. شوف الضربه اللي ضرب، كون غبقى ساكت خلاها بنته ما تزوج بها ما والو، تخربق في حياته. هتشوف الحكم الكبير هو هذا. نتمنى من الله هذه الحلقه تعجبكم وهذه الرساله توصلكم، وغادي نختمها بواحد النصيحه نقولها اليوم. راه عندنا في المغرب عندنا تلاحظوا هذا الشيء اللي وقع في البلاد ديالنا فيما يتعلق بالمدونة الأسرة، وهذا الشيء اللي وقع في مدونة الأسرة، وهذا الشيء بالنسبة للتغيير اللي وقع لا بالنسبة للرجل لا بالنسبة للمرأة. وهنا غنقول أنا ما غنبقاش نكرر بحال شي قنوات على مدونة الأسرة. لا غنقول واحد القضية، غنقولها للبنات تكون كما بغات تكون هذه مدونة الأسرة، وغنقولها للولاد تكون كما بغات تكون هذه مدونة الأسرة. تنقول للبنات قراي، ديها في قرايتك، حصلي على دبلومات، حصلي على شهادات، ديها في قرايتك في الجامعه، ديها في قرايتك في الثانوي. الا خرجتي ما قريتي شيء دخلي المدارس، تعلمي شي حرفه، ديري شي دبلوم، تركزي على حياتك، يوقفك ولا غيوقفك. تنقولها حتى للشباب، كون راسك، كون راجل، دير دار اللي تعيش فيها، دارك ماشي ساكن مع بوي ولا ساكن واحد بيت كاري ولا كذا. دير دارك قبل ما تزوج، ما تولد حتى تخمم واش قاد بالدري ولا لا، ما تولد اتفاق مع المراه واش نولدوا فوقاش نولدوا. هذا زمان خرج زمان الحساب، زمان ديال الورقه والستيلو كما قلت في الحلقه السابقه. اليوم الا عطاك شي مينضه عندك بغيت تخرجها، خرجها بورقه وستيلو، ماشي بقى هاز فلوس في جيبك غادي تشري من هنا وتشري هذه لقيتها هنا وتساطر مع هذه تشري وتساطر مع هذا وتشريها. شي حاجه ما كانش عندك في البرنامج في الاخر ما تكمل الشهر ما عندك ريال، او الفلوس فين طاروا، بقات تهم المراه ولا المراه بقات تهمك. هي كانت عندك غير 4000. هنا تنقول للشباب كون راسك وكون منك راجل، ودير الدبلومات ديالك، ودير حرفه اللي تعتمد عليها، ودير دارك، دير عشك. شوف الطيور خلقهم الله، راكم تشوفوهم، هذا مثال صغير، حتى تيدير عشو عاد تيبيض فيه، عاد تيبيض، ما تيبيضش وباقي ما دارش العش. فرق واحد اللي تيعش تيدير في العشاش ديال الناس سميتو له سميتو الحمق. واحد فرق سميتو الحمق مسمينو تيبيض فيه، ما لقاش يعش تيبيض فيه. كاع ما عنده دارو، دير دارك فين تسكن، وخا غابي ديالك ما يخرجك حتى واحد منه. السلام عليكم ورحمه الله.